اللهم إني أسألك بأن لك الحمد أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وإلهكم إله واحد، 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 وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر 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 والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا، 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 ادعوا ربكم تضرعا وخفيا. تكني بار ادعي لا جبريل. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا، ادعوا ربكم تضرعا وخفيا، ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله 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 قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اخرج منها، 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 قال اخرج منها مذءوما مدحورا، قال اخرج منها مذءوما مدحورا، قال اخرج منها مذءوما مدحورا، قال اخرج منها، قال اخرج منها، قال اخرج منها، قال اخرج منها، قال اخرج منها مذءوما مدحورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم، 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 إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي العميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب العميم ذق إنك أنت العزيز، ذق إنك، ذق إنك أنت العزيز الكريم، ذق إنك أنت العزيز الكريم، ذق إنك أنت العزيز الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا، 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 الله ولي الذين آمنوا.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور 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 أولئك أصحاب النار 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 أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به بالسحر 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 السحر إن الله سيبطله. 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 السحر إن
إن الله سيبطله السحر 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 إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. इधर पेट छोड़ो, निकलो शाबाश जल्दी. मुसलमान हैं, क्यों तंग कर दे हैं मुसलमान? निकलो पूरा जिस्म इधर छोड़ो शाबाश. दोबारा तंग नहीं करना इसमें. निकलो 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 जल्दी निकलो. पूरे जिस्म से सारा ख़त्म करो. निकलो जल्दी. आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. अल्क़ि मा फ़ी यमीनिक तल्क़फ़ मा यस्नऊन. तल्क़फ़ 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 तल्क़फ़. वअल्क़ि मा फ़ी यमीनिक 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 तल्क़फ़. तल्क़फ़ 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 ما صنعوا. تلقف ما صنعوا. تلقف ما صنعوا. تلقف ما صنعوا. تلقف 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 ما صنعوا. تلقف ما صنعوا. تلقف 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 ما صنعوا. تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا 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 لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا وسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.